وكيبان مورا الباب باللي كاين بزاف ديال الزومبي كيدقوا وكيحاولوا يهرسوا الباب. وقالوا ليه باللي حيت انت ضربتي القرطاس بزاف في الشارع خليتي كاع الزومبي اللي كاينين في المدينة يسمعوا الصوت ديال القرطاس ويتجمعوا عندنا هنا، ودابا هما غيبقاو يضربوا في هذا الباب حتى يهرسوه ويدخلوا علينا. ريك بدا كيعتذر ليهم، وفي نفس الوقت كيسمعوا الصوت ديال القرطاس جاي من فوق العمارة، وكلهم طلعوا دغيا للسطح. وهنا كنتعرفوا على واحد من صحاب جرين وسميتو مورل ديكسون. مورل في السطح كان كيقتل في الزومبي من الفوق، وهادشي اللي كيدير غير يخلي الزومبي يزيدوا يقربوا للعماره. واحد من صحاب جرين سميتو تيدوك جا عنده وقال ليه اش كدير. مورل تعصب عليه وبدا كيضرب فيه، وحتى واحد ما قدر يحبسو حيت كان صحيح عليهم كاملين. وشوية كيتدخل البوليسي ديالنا ريك وكيربط ليه يديه بال menottes مع واحد الحديدة. منين كيطلوا من الفوق كيبان لهم بلي الزومبي دايرين على العمارة كاملة من كاع الجهات. جاكي قالت لهم خاصنا نشوفوا شي طريقه دوزنا من القوادس ديال الصرف الصحي، حيت بها غنقدروا نوصلوا لشي بلاصة امنه ما فيهاش الزومبي. مشاو كلهم وهبطوا للسلوم اللي كيدي القوادس ديال الصرف الصحي. قرروا باللي جرين هو اللي غيهبط يشوف واش كاين شي طريق. جرين وافق قدام معاه موراليس ونزلوا، اما الاخرين بقاو الفوق. جرين وصاحبو لقاو واحد الممر ولكن مسدود ووراه كاين زومبي. رجعوا عند صحابهم وقالوا ليهم شنو كاين، وفي ديك اللحظة ريك سولهم شنو الحاجة اللي كتجذب الزومبي باش يجي. قالوا ليه الصوت والريحه ديال البنادم. وفي ديك اللحظة ريك قرر يلبس حوايج فيهم الريحة ديالهم باش يصحابوه بحالهم وما يقربوش ليه. مشاو كلهم هزوا واحد الزومبي يلاه مات. ركب واحد المقدة بدا كيفصل فيه باش ياخد الدم ديالو والمصارن ديالو باش يغطي بهم راسو هو وجرين ويخرجوا لبرا. وبداو كيدهنوا راسهم بداكشي ديال الزومبي، كانت صعيبة عليهم وشموا الريحة.